السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. يعد الانقراض سمة طبيعية بدأت ببدء الحياة، فمخلوقات تنقرض وأخرى تنشأ، ومنذ نشأة الحياة على الأرض إلى الآن تنقرض آلاف الحيوانات لأسباب متباينة. بعضها يرجع لعوامل طبيعية وبيئية، وبعضها يرجع لعوامل بشرية ساهمت في انقراض بعض الأنواع، ولعل أهمها الصيد الجائر. وقد تختفي بعض الأنواع، لكن يظل احتمال وجودها في بعض الأماكن النائية عن الإنسان البشري. ومعنا اليوم بعض المشاهد النادرة ل10 حيوانات منقرضة يحتمل أن تكون ما زالت على قيد الحياة. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. النمر التسماني، والذي يطلق عليه أيضا الذئب التسماني، وهو من الحيوانات المنقرضة، حيث مات آخر نمر تسماني في عام 1936 في حديقة حيوان هوبرت، ليعلن بعد ذلك عن انقراضه بشكل رسمي. كان النمر التسماني آخر نوع معروف من فصيلة الثيلاسينيات، التي عثر على أحافير لها تعود حتى عصر الهولويسين. وعاش النمر التسماني بشكل واسع في ولاية تسمانيا في أستراليا، كما رصد تواجده في غينيا، وكان يشبه في شكله كلبا ضخما ذا شعر قصير، رغم تميزه عن الكلاب بذيله القوي والخطوط الفريدة التي تغطي ظهره وذيله. وكان نمر تسمانيا يعتمد بشكل أساسي على صيد القوارض الصغيرة وكذلك الطيور والأغنام. ويتراوح طول نمر تسمانيا ما بين 100 إلى 130 سنتيمترا، ويبلغ متوسط طول ذيله حوالي 50 سنتيمترا. وأكثر ما كان يتميز به هو قدرته على فتح فكيه إلى حد غير عادي يصل إلى 120 درجة. وعثر في أستراليا على العديد من رسومات الكهوف التي تصور النمور التسمانية، منها ما يعود على الأقل إلى 1000 عام قبل الميلاد. وقام فريق بحث في المتحف الأسترالي بإطلاق مشروع استنساخ النمر التسماني، وتمكنوا من استخراج الحمض النووي. وبحلول عام 2005 قرر الباحثون أن جودة الحمض النووي كانت سيئة للغاية، وتم إلغاء المشروع. رقم 9. السيميلودون ذو الأسنان السيفية. السيميلودون هو جنس منقرض من السنوريات سيفية الأسنان. عاشت السيميلودونات في الأمريكتين خلال العصر البليستوسيني، ويتراوح وزنه ما بين 220 إلى 400 كيلوغرام، ووصل ارتفاعه عند الكتفين إلى 120 سنتيمترا. ويأتي اسمه من الأنياب الضخمة التي تصل إلى 20 سنتيمترا. وما زال العلماء محتارين في كيفية تسديد السيميلودون عضته القاتلة للفريسة، نظرا لطول نابيه، بحيث كانت عرضة للكسر لو جاءت في العظام. وحديثا تم الإبلاغ عن نمر ضخم ذو أنياب طويلة في الغابات الجبلية في كولومبيا والإكوادور، تقريبا بحجم حيوان اليهور الكبير. وتم التكهن من بعض المشاهدين أنه من أحفاد السيميلودون. وفي عام 1975 زعم أحد المحليين في البراغواي أنه قتل يهورا ضخما بشكل غير عادي. وقام علماء الحيوان بفحصه، وتبين أنه يزن ما يزيد عن 300 كيلوغرام، ولديه أنيابا طولها 15 سنتيمترا. وأعلنوا أنه كان نمرا متطورا مع تضخم في الفك يشبه السيميلودون كثيرا. وهناك مشاهد أخرى للسيميلودون المفترس. ففي سنة 1991 عندما ادعى صياد يدعى تيرسون أنه في موسم الجفاف على الضفة اليسرى لنهر كارا شاهد يهورا ضخما يخرج خلسة من الغابة، ثم شرب من الماء واختفى سريعا. رقم 8. سحلية ميغالانيا. كانت سحلية ميغالانيا من المفترسات العملاقة من الحيوانات الكبيرة، وذلك خلال العصر البليستوسيني، وعاشت في جنوب أستراليا. وهي تشبه في الشكل سحلية كومودو الخطيرة، ولكن ميغالانيا كانت أكبر وأضخم في الحجم، كما أنها كانت سامة بدرجة كبيرة. وهي من الحيوانات المنقرضة والمرعبة لشدة ضخامتها، فيصل طولها حوالي 7 أمتار، بينما تزن حوالي 620 كيلوغراما، مما يجعلها أكبر سحلية أرضية. ويعد ذلك النوع من أنواع السحالي السامة، إذ أن لعابها كان أشد أنواع السموم فتكا. وكانت الميغالانيا لها أطرافا بنيت بشكل كبير وضخم، وكذلك كان لها جمجمة كبيرة ممدودة للأمام. وكانت أسنانها الشبيهة بالشفرة المسننة القوية في الافتراس. وتقدر سرعة ركض الميغالانيا ب7 أميال في الساعة.
ويرجح أن سبب الانقراض هو وصول المستوطنين الأستراليين وتغير الظروف البيئية، والذي كان سببا في انقراض الميغالانيا وغيرها من حيوانات أسترالية ضخمة في السياق نفسه. وقد شوهد هذا المخلوق عدة مرات في القرن الماضي، وذلك مع بعض الدلائل التي تشير إلى أنه لا زال يعيش في غينيا الجديدة. فشاهد رجل في غينيا الجديدة في يوم شديد المطر أمام منزله آثار أقدام ضخمة جدا. توصل كل من رآها أنها الميغالانيا الضخمة وليست سحلية عادية. وفي حادثة أخرى عن مزارع لاحظ وحشا على شكل سحلية عملاقة تسير على سياج أحد حقوله، وكان تقديره لطول الوحش من 5 إلى 9 أمتار، وهو ما يتوافق مع حجم ميغالانيا. رقم 7. الماموث الصوفي. الماموث الصوفي هو أحد أنواع الماموث التي عاشت خلال العصر البليستوسيني الحديث. وتطور الماموث الصوفي ليصبح نوعا منفصلا. وعرف الماموث بفضل اكتشاف جيف له كاملة ومتجمدة في ألاسكا وسيبيريا، بالإضافة إلى هياكل عظمية كاملة ومحتويات معوية سليمة وأسنان وبراز متجمد، إلى جانب الرسومات الكهفية الكثيرة التي وضعها البشر الأوائل في مواقع مختلفة من أوراسيا. وفي البداية شكلت تلك البقايا موضع جدال كبير بين العلماء الأوروبيين، فاعتقدوها تعود لمخلوقات أسطورية أو لحيوانات هلكت أثناء طوفان النبي نوح عليه السلام. ولم ينتهي هذا الجدال إلا سنة 1776، عندما عرف عالم الحيوان الفرنسي جورج كوفيه الماموث على أنه نوع منقرض من الفيلة. وكان الماموث الصوفي في نفس حجم الفيل الأفريقي، فكان يمكنه أن يصل إلى ارتفاعات تصل إلى 4 أمتار، ويمكن أن يزن أكثر من 6 أطنان. ويتميز الماموث الصوفي بفراء على الغطاء الخارجي، ولديه آذان قصيرة للحد من فقدان الحرارة، وهو مناسب تماما للبيئة الباردة. فهو كان موجودا في خلال العصر الجليدي الأخير، وكان موئلها الطبيعي عبر شمال أوراسيا وأمريكا الشمالية. وانقرضت المواميث جميعها عند نهاية العصر الحديث الأقرب، أي منذ حوالي 10,000 سنة. ويرجح أن سبب انقراضها كان بسبب اختفاء موائلها الطبيعية جراء التغير المناخي وكثافة صيد البشر لها، لكنها بقيت حية في بعض المناطق الصغيرة المعزولة، مثل جزيرة القديس بولس في ألاسكا وجزيرة رانجل في سيبيريا، والتي صمدت عليها هذه الحيوانات حتى 4000 سنة بعد انقراضها. ويشير الكثير من العلماء المعاصرين إلى إمكانية إعادة إحياء هذا النوع عبر الاستنساخ، نظرا لوجود أنسجة حيوية سليمة حفظت بالجليد طيلة قرون. رقم 6. الأسد البربري، والمعروف أيضا باسم أسد الأطلس أو الأسد النوبي، ويتراوح وزنه بين 180 إلى 270 كيلوغراما. والصيد العشوائي تسبب في انخفاض أعداد الأسد البربري بشكل كبير، مما أدى إلى انقراض هذه الأنواع. وتشير السجلات إلى أن آخر أسد بربري قتل في جبال أطلس في عام 1922، ليتم الإعلان عن انقراض الأسود البربرية. وكانت الأسود البربرية من ضمن الوحوش التي أحضرها الرومان لقتال المصارعين في الكولوسيوم. وكان الرومان ينقلون الأسود من شمال إفريقيا إلى روما في أقفاص مغلقة تماما، ويسجنونها لأيام عديدة بلا طعام لتصبح أكثر شراسة، ومن ثم يطلقونها على المصارعين والمجرمين. في حين آخر كانت تعطى الأسود البربرية كهدايا قيمة بدلا من الضرائب في بعض الإمبراطوريات. رقم 5. الموة العملاقة. الموة العملاقة هي من النعاميات، ومكان وجودها كان نيوزيلندا لآلاف السنين. وانقرضت معظم أنواع الموة إن لم يكن كلها، بسبب وصول المستوطنين الموري إلى الجزيرة منذ القرن الثالث عشر الميلادي. فانقرضت أنواع الموة بسبب الصيد الجائر واختفاء الغابات. وصرح البعض أن مجموعات صغيرة من الموة كانت لا زالت موجودة حتى القرنين الثامن عشر وأوائل القرن التاسع عشر. وطائر الموة العملاق هو من أطول الطيور، حيث يبلغ طوله 3 أمتار من الرأس للذيل. وبلغ وزن هذه الطيور ما يقارب 240 كيلوغراما. وكان لون ريشه بني محمر ويشبه الشعر، ويغطي هذا الريش جميع أجزاء جسمه عدا الرأس والأرجل. ولهذا الطائر أقدام كبيرة وعنق طويل يسمح له أن يتغذى على النباتات. رقم 4. طائر الدودو. الدودو كان طائرا عاجزا عن الطيران، وقد كان مستوطنا في جزيرة موريشيوس. وأقرب نوع للدودو من نفس الفصيلة هو طائر ناسك رودريغيس وحمام نيكوبار.
ويشارك طائر الدودو الحمام في بعض الخصائص مثل الفك السفلي وإبهام القدم. ويختلف الدودو عن الحمام بشكل رئيسي في حجم الأجنحة الصغيرة وحجم المنقار الكبير. وتبين من بقايا طائر الدودو أن طوله يقارب المتر الواحد، ووزنه ما بين 10 إلى 21 كيلوغراما، ويضع بيضة واحدة فوق الأرض. ويعتقد أن سبب عجز طائر الدودو عن الطيران هو سهولة حصوله على المصادر الغذائية الوفيرة، والغياب النسبي للحيوانات المفترسة في موريشيوس. وكانت آخر رؤية لانتشار طائر الدودو في عام 1662، وكثيرا ما يعتبر رمزا للانقراض والتقادم حتى وقتنا هذا. رقم 3. كسلان الأرض العملاق، ويسمى أيضا البهضم أو الميجاتير أو الميجاثيريوم، والاسم مشتق من اليونانية ويعني الوحش العملاق. كان الكسلان الأرضي بحجم الفيل، واستوطن في أمريكا الوسطى والجنوبية في وقت متأخر من العصر الجليدي، وهو من أكبر الحيوانات الثديية البرية، ويأتي بالحجم بعد الماموث والباراسيراثيريوم مباشرة. وعلى الرغم من أنه تنقل على 4 أرجل، لكنه كان قادرا على أن يقف على قدمين فقط من أجل الوصول إلى أوراق الأشجار العالية. وكان هذا الكسلان الضخم الأكثر ارتباطا بحيوان الكسلان الصغير ذو ال3 أصابع في العصر الحديث، إلا أن أسلافهم القدامى كانت من الحيوانات العملاقة على الأرض، ويصل وزنه إلى 4 أطنان، وكان طوله تقريبا 6 أمتار من الرأس إلى الذيل. ولقد صرح بعض السكان المحليين القريبين من غابات الإكوادور حكايات كثيرة عن مشاهدة حيوان يقف على ارتفاع 3 أمتار مع مخالب قوية وفم متدلي، ولكنه يختفي سريعا عند مشاهدته. رقم 2. الميغالودون. على الرغم من أن العلم والمنطق السليم ينفي أن ميغالودون لا يزال حيا، لأنه بحسب العلم انقرض قبل حوالي 1.5 مليون سنة، إلا أن هناك مشاهدات على مر السنين لسمك القرش المنقرض والأكثر شراسة، والأضخم في المحيطات والمسمى بالميغالودون. وتزعم تلك المشاهدات أنه لا يزال حيا في الأعماق، ولكنه لا يظهر إلا قليلا. وميغالودون قرش عملاق جدا بطول يصل إلى 18 مترا، وهو يعتبر الأكثر شراسة من بين كل المخلوقات التي عاشت على الأرض، وأكبر أنواع القرش التي عاشت على الإطلاق، مع أسنان كبيرة وقوية يصل طولها لأكثر من 20 سنتيمترا. وحتى بعد قرون طويلة من انقراضه، لكن بعض أسنانه المتحجرة لا تزال حادة الملمس. ويمكننا أن نتصور كيف كانت تلك الأسنان والميغالودون حيا، فميغالودون له أقوى عضة في التاريخ، حيث كان يفترس كل الحيتان الكبيرة والثدييات البحرية الأخرى بكل سهولة. وكثير من العلماء لا يزالون يعتقدون أن ميغالودون لا يزال على قيد الحياة لأسباب عديدة. ففي عام 1875 خلال رحلة استكشافية ظهرت أسنان ميغالودون من أعماق البحر، وبعد فحصها تبين أن عمرها حوالي 10,000 سنة. وهذا يعني أن هناك بعض أفراد الميغالودون عاشت في الزمن القريب، أي بعد زمن انقراضها. وفي عام 1918 سجل عالم الطبيعة الأسترالي ديفيد ستيد بعض الأحداث، عندما رفض الصيادون المحليون العودة إلى البحر بعد أن قالوا أن هنالك قرش عملاق شاهدوه في المياه، علما بأن هؤلاء الرجال كانوا من ذوي الخبرة في البحر وعلى دراية بالحيتان وأسماك القرش الكبيرة. ويمكنهم التفريق بين قرش عادي أقصى طوله 8 أمتار، وبين قرش الميغالودون الضخم الذي يقارب طوله 20 مترا. وفي عام 1960 ذكر ربان سفينة صيد من ذوي الخبرة أيضا أنه رأى سمك قرش عملاق، وقال إنه يعرف أن يميز جيدا بين القرش وبين الحوت الأبيض، وقال إنه متأكد من أنه سمك قرش عملاق ولم يكن بأي حال من الأحوال حوتا أبيض. رقم 1. بليزوسور لوخنيس، ويطلق عليه وحش لوخنيس، وهو مخلوق يعتقد بأنه من البلصورات التي ما زالت على قيد الحياة، ويقال أنه يسكن بحيرة لوخنيس في اسكتلندا. ففي مايو 1943 ادعى شخص من فيلق المراقبة الملكية أنه رأى مخلوقا مزعنفا كبير العينين في البحيرة، يتراوح طوله من 6 إلى 9 أمتار، ذو عنق طويل يصل إلى مترين. وفي يونيو عام 1993 أبلغ شخصان، وهما ماكينس وديفيد ماكاي، أنهما شاهدا مخلوقا غريبا يصل طوله حوالي 10 أمتار وبني اللون يجري باتجاه البحيرة.
وفي مساء نفس اليوم تم الإبلاغ عن مشاهدة من قبل جيمس ماكنتوش وابنه الصغير أنهما شاهدا مخلوقا غريبا يجري باتجاه البحيرة. وأثبتت بعض الدراسات العلمية أن وحش لوخ نيس حقيقي فعلا وليس أسطورة. واعتمدت الدراسة على جمع 3 عينات للحمض النووي الذي خلفته الكائنات من جلدها وحراشفها وبرازها من أعماق البحيرة. وأرسلت العينات إلى المختبرات المعملية في نيوزيلندا وأستراليا والدنمارك وفرنسا لتحليلها، حيث أن إحدى النظريات أثبتت أن لوخ نيس هو ديناصور حقيقي نجا من فترة انقراض الديناصورات، فيما توصلت نظرية أخرى إلى أن وحش لوخ نيس هو في الواقع سمك السلور العملاق يعيش في قاع البحيرة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.